مرحبا شباب، اليوم نجيب لكم هذا الجوكر نص ردان، اسمه جيجارة ما ادري شو اسمه. المهم هو يشيل 60 ربه قام، سمعوا شلون يربط. ابوك لابو الكابتن، وحط بكيس امك ناج امك انا ابوك لابو حافظ، وحط بكيس امك ناج امك انا ابوك لابو ذاك بن بلوت شد اخت امك انت والله. بالله خلينا نسمع هاي بصمته الثانية. تعال انت ابن القحبة، انا على ابوك لابو الكابتن، واحط بكيس امك ناج امك انا ابوك لابو الحاكم، احط بكيس امك ناج امك انا ابوك لابو ذاك بن بلوت شد. خطية لطش بهاي شدة وما يعرف يربط عليها. عير بكس امك جوكر زربة، ابلع انا امك على قدك طيز اللي يعض العير امك يعني شادو زربة فايت لك 60 وما يعرف يربط. عير بكس اخواتكم اهل ال60، خربتوا الشد. يلا ديم طاية.